شوفوا ديما رانا في التيلي الأول. l'exercice deuxième مدلنا une fonction de transfert G de P égale à 1 puis plus 1 fois pi plus 4. السؤال الأول واش هو؟ On place ce système dans une boucle de régulation à retour unitaire en le précédant d'un correcteur proportionnel C de PK. Calculer la valeur de K qui assure au système une marge de phase égale à 45 degrés. Calculer alors la valeur du temps de montée en boucle fermée. صح شو قالنا هاو السيستم تاعنا نحطوه في une boucle de régulation à retour unitaire ونسبقوه بان ريغولاتور بروبورسيونيل سما هو كا. قالك مدلنا القيمة متاع الكا هذيا باش تكون لا مارج دو فاس نتاع السيستم تساوي 45 درجة. دونك السيستم تاعنا اون بوكل اوفيرت واش هو؟ خلينا نسموه جي بريم دو بي. شو يساوي كا في جي دو بي تاعنا. واش يساوي في الحالة تاعنا؟ يساوي كا لا بي بلس 1 في بي بلس 4. باش نحسبو لا مارج دو فاز نذكرو القانون. لا مارج دو فاز واش تساوي؟ بي زائد في لي اوميغا سي زيرو حيث جي بريم لي اوميغا سي زيرو يساوي الواحد. هذا قانون. يعني اش معناه؟ معناه لازمنا نحسبو الموديل ولا فاز نتاع لا فونكسيون ترانسفير اللي سميناها جي بريم دو بي. نحسبو الموديل تاعنا. الموديل خلينا نصطلحو عليه جي بريم دو اوميغا. شو يساوي كا على جذر اوميغا مربع زائد واحد تاع الطرف الأول هذا في جذر اوميغا مربع زائد 16. والفيدا اوميغا تاعنا واش تساوي؟ تاع البسط تعطينا زيرو لأنو الكعب تاعنا ثابت. تاع المقام واش تعطينا؟ ناقص ارك طونجونت اوميغا على واحد ناقص ارك طونجونت اوميغا على 4. واضح؟ من بعد نروح نطبقو القانون. نقولو لا مارج دو فاز واش تساوي بي زائد في لي اوميغا زيرو. هاي في اوميغا زيرو، كل ما نلقى اوميغا نعوضها باوميغا زيرو. دونك عندي ناقص ارك طونجونت اوميغا سي زيرو على واحد ناقص ارك طونجونت اوميغا سي زيرو على 4 وتساوي هذه لا مارج دو فاز وتساوي بي على 4 اللي 45 معناها بي على 4. نروحو نحاولو أن نبسطوها. واش نقولو ناقص ارك طونجونت اوميغا سي زيرو زائد ارك طونجونت اوميغا سي زيرو على 4 خرج الناقص على المشترك. واش يساوي؟ بي على 4 ونحول هذا للطرف الآخر. بي على 4 نقصو منها بي راح تعطينا ناقص 3 بي على 4. دونك تروح الناقص من الطرفين ندخلو الطونجونت على الطرفين. واش تمدلنا؟ طونجونت تاع الطرف الأول ارك طونجونت اوميغا سي زيرو زائد ارك طونجونت اوميغا سي زيرو على 4 واش يساوي الطونجونت تاع 3 بي على 4. والطونجونت تاع 3 بي على 4 هو ناقص واحد. دونك إذا اعتبرنا هذايا ألفا واعتبرنا هذايا بيتا بمعنى ارك طونجونت اوميغا سي زيرو هو ألفا وارك طونجونت اوميغا سي زيرو على بيتا واش راح يخرجلنا؟ راح تخرجلنا طونجونت ألفا زائد بيتا. هذه عندنا قانون نستعملوه. واش يساوي طونجونت تاع الألفا زائد طونجونت نتاع بيتا على واحد ناقص طونجونت تاع ألفا
طونجونت تاع بيتا. كي نطبقوها على العبارة تاعنا نحنا، العبارة تاعنا واش هي؟ طونجونت أرك طونجونت أوميغا سي زيرو، هذا اللي سميناه نحنا ألفا، زائد أرك طونجونت أوميغا سي زيرو على 4 اللي سميناه بيتا. واش يساوي هذا؟ تعطينا طونجونت تاع ألفا، معناها طونجونت أرك طونجونت، طونجونت يروح مع الأرك طونجونت، تقعد لنا هنا أوميغا سي زيرو، وهنا واش راح تقعد لنا؟ تقعد لنا زائد أوميغا سي زيرو على 4 على 1 ناقص أوميغا سي زيرو في أوميغا سي زيرو على 4، دونك تعطينا أوميغا سي زيرو مربع على 4، وتساوي هنا عندنا هذا كامل يساوي ناقص 1. واش راح تولينا؟ تولينا أوميغا سي زيرو زائد أوميغا سي زيرو على 4 على 1 ناقص أوميغا سي زيرو مربع على 4 يساوي ناقص 1. هذه راح كيفاش راح تمدلنا؟ هذيا كي نجمعوهم راح تمدلنا 5 أوميغا سي زيرو على 4 تساوي، كي نضربوها في ناقص 1، 1 في ناقص 1 راح تعطينا ناقص 1، الناقص هذي تولينا زائد أوميغا سي زيرو على 4 مربع. تحول الأخر للطرف الآخر باش تخرج لنا معادلة صفرية، ولت لنا أوميغا سي زيرو مربع على 4 نحول هذا للطرف الآخر يولي ناقص 5 أوميغا سي زيرو على 4 ناقص 1 تساوي 0. هذه معادلة من الدرجة الثانية، نحاول نحلوها، نزيد نعاود نبسطوها، نضربو كلش في 4. واش ولتلنا؟ ولتلنا هنا أوميغا سي زيرو مربع ناقص 5 أوميغا سي زيرو ناقص 4 يساوي 0. الحلول هذه معادلة من الدرجة الثانية، الحلول نتاعها واش هي؟ أوميغا سي زيرو الأولى، أوميغا سي زيرو الأولى الثانية، نحسبو بدلتا ونشوفو واش نلقو. كي نحسبوها راح نلقو زوج جذور، الجذر الأول هو 5.7 راد بار سكوند لأنها بيلساسيون، والثاني هو ناقص 0.7. هذا مرفوض لأنو لي بيلساسيون ديما راهي موجبة، نهزو الحل هذا. إذا الأوميغا سي زيرو نتاعنا راهي تساوي 5.7 راد بار سكوند. الهدف نتاعنا أن نجبدو الكا. دونك من العبارة تاع الموديول باش نقدر نقول عندي جي لأوميغا سي زيرو يساوي 1، هذا يستلزم أنو كا على جذر أوميغا سي زيرو مربع زائد 1 في جذر أوميغا سي زيرو مربع على 4 لا أوميغا سي زيرو زائد 16 تساوي 1. بكل بساطة من هنا نقدر نجبدو الكا. الكا واش تساوي؟ تساوي جذر أوميغا سي زيرو نعوضوها بما يساويها لي 5.7 مربع زائد 1، وهنا كيف نعوضوها بما يساويها 5.7 مربع زائد 1، تمدلنا النتيجة قداش؟ راح تخرج لنا القيمة نتاع الكا تقريبا 40.3. هذا بكل بساطة الحل نتاع السؤال الأول. نروحو نشوفو السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك كالكولي لو طو دو مونتي. باش نكالكولي لو طو دو مونتي نستعملو العلاقة اللي تقول تي ام لو طو دو مونتي إيكال 3 سور أوميغا سي زيرو، و أوميغا سي زيرو لقيناها نحنا 5.7. هذا يستلزم أنو تي ام تاعنا واش يساوي؟ راح نلقو تي ام تساوي 0.52 سكوند لأنه وقت. هذا السؤال الثاني. شوفوا السؤال الثالث. السؤال الثالث قالك ديتيرميني لا نوفيل فالور دو كا كي أسور au système un taux de montée égal à 0,2 secondes. Calculer la nouvelle valeur de la marge de phase et conclure. Donc واش مدلنا في الحالة هذيا؟ هذا السؤال الثالث
قالك أعطيني القيمة متاع ك اللي تمد لي ان طون دو مونتي إيجالا 0,3 سكوند. دونك عندنا تي ام إيجالا 3 سور أوميغا سي زيرو. هذا يستلزم أنو الأوميغا سي زيرو واش يساوي؟ يساوي 3 على تي ام، و تي ام مدها 0.2 واللي هي تمدلنا 15 راد بار سكوند. دونك عندنا قانون آخر يقول جي لأوميغا سي زيرو يساوي لواحد. يستلزم أنو الكا على جذر أوميغا سي زيرو مربع زائد واحد في جذر أوميغا سي زيرو مربع زائد 4 يساوي الواحد. والأوميغا سي زيرو منين نجيبوها؟ هنا جبدناها هنا عطنا 15، يعني الكا راهو يساوي جذر نعوض أوميغا سي زيرو بما يساويه 15 مربع زائد واحد في جذر 15 مربع، هذه مربع 4 مربع اللي 16 زائد 16، يعني راهو الكا واش راه يمدلنا؟ الكا مدتلنا 233.3037. هذه القيمة متاع الكا. السؤال الثالث واش قالك؟ قالنا من أجل القيمة تاع الكا هذه أحسب لنا لا مارج دو فاز جديدة، يعني راهي جي دو بي جديدة واش هي؟ نعوض الكا بما يساويه، راهي 233.3037 لا جذر على بي زائد واحد في بي زائد 4. هذه هي لا فونكسيون ترونسفير الجديدة. راح نحسبو لا مارج دو فاز متاعها، نطبقو ديريكت لا مارج دو فاز واش تساوي بي زائد في لي أوميغا سي زيرو، يعني لا مارج دو فاز واش يساوي بي زايد لا مارج دو فاز نتاع السيستيم هذا واش هو ناقص ارك طونجونت أوميغا سي زيرو على واحد ناقص ارك طونجونت أوميغا سي زيرو على 4. ندير هنا موجب نخرج هنا الناقص عامل مشترك. واش قلتلنا لا مارج دو فاز تساوي بي ناقص ارك طونجونت أوميغا سي زيرو هي 15 ناقص ارك طونجونت 15 على 4. نحسبو واش تخرج لنا بالراديان، نشوفو قداش القيمة تاعها. نحسبوها تخرج لا مارج دو فاز تساوي تقريبا 2.94 راديان، وتساوي 168.8 دقري. هذا بكل بساطة. هذا التمارين الثاني في التدريب الثاني كملناه.